تعديل مخطط الأمام ليصبح مخطط برنسز. سنقوم بتحريك البنس الجانبي ورسمه من الكتف مرة ومن حفرة الإبط مرة ثانية لتنفيذ مخطط برنسز. ولا بد من رسم المخطط على ورقتي عمل إضافيتين، إحداهما للحالة الأولى والأخرى للحالة الثانية، لكي لا نخسر المخطط الأساسي للأمام الذي رسمناه سابقا. الحالة الأولى: سنقوم بتعديل بسيط على بنس الجانب. نقوم برسم خط مستقيم من النقطة 21 إلى النقطة 18 وخط مستقيم من النقطة 22 إلى النقطة 18. أصبح الآن البنس أعمق من السابق. نقوم بقياس خط الكتف وننصفه ونضع النقطة الجديدة 27. نصل بخط مستقيم من النقطة 27 إلى النقطة 18. نقص الخط الواصل بين النقطتين 27 إلى النقطة 18 فقط. نقص خط البنس الجانبي السفلي من النقطة 22 إلى ما قبل النقطة 18 بحيث تبقى الورقة معلقة من الزاوية. نحرك المخطط بحيث ينطبق الخط 18 21 على الخط 18 22، وكأننا قمنا بإلغاء هذا البنس نهائيا، ونضع لاصق على هذا الخط كما هو موضح بالشكل. نلاحظ تباعد المخطط من الكتف وظهور بنس من الكتف بدلا من الجانب. نكمل قص المخطط من النقطة 18 إلى النقطة 25 ثم النقطة 24 ثم النقطة 17، ونفرغ الضلع الثاني من البنس كما هو موضح بالشكل. يوجد عندي الآن قطعتين لمخطط الأمام. المخطط جاهز للتفصيل على القماش. ملاحظة: لا بد من زيادة 2 سنتيمتر حول كل قطعة عند الخياطة كما هو موضح بالشكل. الحالة الثانية: نقوم بتعديل بسيط على البنس الجانبي ونجعله أعمق بنفس خطوات الحالة الأولى تماما. نقوم بوضع نقطة على حفرة الإبط بالثلث الأول أو أي مكان نراه مناسب، ونضع النقطة الجديدة 28. باستخدام مسطرة المنحنيات نقوم بعمل خط منحني من النقطة 28 إلى النقطة 18 كما هو موضح بالشكل. نقص الخط 28 18. نقص خط البنس الجانبي السفلي من النقطة 22 إلى ما قبل النقطة 18 بحيث تبقى الورقة معلقة من الزاوية. نحرك المخطط بحيث ينطبق الخط 18 21 على الخط 18 22 بنفس خطوات الحالة الأولى تماما، وكأننا قمنا بإلغاء هذا البنس نهائيا، ونضع لاصق على هذا الخط كما هو موضح بالشكل. نلاحظ تباعد المخطط من حفرة الإبط وظهور بنس منحني بدلا من البنس الجانبي. نكمل قص المخطط بنفس طريقة الحالة الأولى تماما ولكن بشكل انسيابي، ونفرغ الضلع الثاني للبنس. ملاحظة: في حال وجدنا انكسار واضح مرسوم بأحد الخطوط نحول هذا الانكسار إلى انحناء حتى لا يظهر لنا بروز غير مستحب عند الخياطة. يوجد عندي الآن قطعتين لمخطط الأمام ولكن بشكل مختلف عن الحالة الأولى. المخطط جاهز للتفصيل على القماش. ملاحظة: لا بد من زيادة 2 سنتيمتر حول كل قطعة عند الخياطة كما هو موضح بالشكل.